بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في الحلقة العشرون. وفي هذه الحلقة سنتحدث إن شاء الله عن نواسخ الابتداء، النوع الأول من أنواع نواسخ الابتداء. وقد تحدثنا في الحلقة الماضية والحلقات التي قبلها عن المبتدأ والخبر. وقلنا أن المبتدأ والخبر هما ركن الجملة الاسمية. الركن الأول المبتدأ، والركن الثاني هو الخبر. وطبعا ابن مالك رحمة الله عليه رتب ألفية ترتيبا منطقيا، ترتيبا علميا، ليس هكذا وإنما يعني ارتباطا أو بدون سبب، لا، ترتيبه كان ترتيبا علميا. وتعرفون أن أوضح المسالك هو كتاب اللي نشرحه ابن هشام الأنصاري، هو شرح لهذه الألفية. فلذلك ابن مالك هو أنه بدأ بالمفردات، الإعرابات والمبنيات والمعرفة والنكرة، ثم بعد أن انتهى من المفردات انتقل إلى الجمل، فبدأ بالجملة الاسمية المبتدأ والخبر. فلما انتهى من المبتدأ والخبر بدأ بشيء مرتبط بهذه الجملة الاسمية، وهي النواسخ. سمى نواسخ الابتداء، يعني الأشياء أو الحروف أو الأفعال التي تدخل على المبتدأ والخبر فتنسخ، بمعنى تغير. النسخ في اللغة بمعنى التغيير، فتنسخ وتغير الحكم السابق. تعرفون أن المبتدأ مرفوع بالابتداء، والخبر مرفوع بالمبتدأ على القول الصحيح. لكن هناك أدوات أفعال وهناك حروف تدخل على المبتدأ والخبر فتغير الحكم السابق وتأتي بحكم جديد. وهذه النواسخ ثلاثة أنواع. النوع الأول الذي نتكلم عنه اليوم إن شاء الله، وهو كان وأخواتها، وعملها أنها تدخل على المبتدأ والخبر فترفع الأول ويسمى اسمها، وتنصب الثاني ويسمى خبرها. هذا النوع الأول. ويلحق بالنوع الأول أيضا، وهو أيضا باب سنأخذه، وهو كاد وأخواتها أيضا تعمل عمل كان وأخواتها. لكن الفرق بين كاد وكان أن كاد وأخواتها كما سنعرف إن شاء الله خبرها لا يكون إلا جملة. النوع الثاني من النواسخ هو إن وأخواتها، وهي حروف ناسخة وليست أفعال، وهي تعمل عكس عمل كان وأخواتها، فتنصب الأول ويسمى اسمها، وترفع الثاني ويسمى خبرها. النوع الثالث من النواسخ هي ظن وأخواتها، وهذه تدخل على المبتدأ والخبر فتنصب الأول ويسمى مفعولا أولا، وتنصب الثاني الذي هو الخبر في السابق، تنصبه ويسمى مفعولا ثانيا. وكل هذه إن شاء الله ستؤخذ بالتفصيل. إذن نواسخ الابتداء سميت نواسخ الابتداء لأنها لا تدخل إلا على المبتدأ والخبر، سميت نواسخ لأنها تغير الحكم السابق. وهذه النواسخ ثلاثة أنواع. النوع الأول يرفع الأول وينصب الثاني، وهي كان أخواتها وكاد أخواتها. النوع الثاني ينصب الأول ويرفع الثاني. النوع الأول يرفع الأول وينصب الثاني، وهي كان أخواتها وكاد أخواتها. النوع الثاني إن أخواتها ينصب الأول ويرفع الثاني. النوع الثالث وهو ظن أخواتها ينصب الأول وينصب الثاني، على أنهما مفعول أول ومفعول ثاني. إذن هذه النواسخ سنتكلم عن بعضها في هذا الفصل، وهو كان أخواتها وكاد وأخواتها، والبقية إن شاء الله تأتي في الفصول القادمة. فنبدأ بالأفعال الداخلة على المبتدأ والخبر، أو كان وأخواتها أو الأفعال الداخلة على المبتدأ والخبر. وقولنا كان أخواتها أدب، لأن الأفعال الداخلة على المبتدأ والخبر قد تكون كان أخواتها، وقد تكون كاد وأخواتها، وقد تكون أيضا ظن أخواتها، كلها داخلة على المبتدأ والخبر. لكن كان أخواتها تسمية بهذا أدب. فنبدأ. أولا سنتكلم عن كان وأخواتها من نقاط. أولا نعددها، نعرف هذه الأفعال لأنها محصورة ومعدودة، ثم نعرف معانيها، عملها، ثم نعرف عملها ماذا تعمل، ثم معانيها، كل واحد منها له معنى من المعاني، ثم نتحدث عن أيضا تقسيماتها من حيث التصرف والجمود،
وتكلم أيضا عن خصائص كان وبعض الأحكام المتعلقة بخبرها والمعمول الخبر كما سنأخذ إن شاء الله. فلنبدأ الآن. نقول عمل هذه الأفعال وبيان معانيها. عمل هذه الأفعال وبيان معانيها. عرفنا أنها ماذا؟ تعمل عمل، وهو أنها ترفع الاسم، ترفع المبتدأ ويسمى اسمها، وتنصب الخبر ويسمى خبرها. فنبدأ. قال هذه الأفعال 13 فعلا. أولا هذه الأفعال 13 فعلا محصورة ومعدودة عند العرب معروفة. عملها، ما عمل هذه الأفعال؟ سنتكلم عن عملها ثم نأخذها بالتفصيل. نقول عمل هذه الأفعال تدخل على المبتدأ والخبر، فترفع المبتدأ ويسمى اسمها، وتنصب الخبر ويسمى خبرها. هذا هو عمل هذه الأفعال كان وأخواتها. معانيها، ما معاني هذه الأفعال؟ لكل واحد منها معنى. فنبدأ بالأول. الفعل الأول كان ماذا تفيد؟ قال وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في زمن الماضي. تفيد اتصاف اسمها بخبرها في الزمن الماضي، وقد يكون الاتصاف مستمرا. نوضح بالمثال. نقول هنا كان زيد مسافرا. الآن أين اسم كان؟ اسم كان زيد وخبرها مسافرا. هذه تفيد اتصاف اسمها، يعني أن زيد متصف بالخبر. زيد وهو اسمها متصف بالخبر وهو مسافر، يعني أن زيد متصف بالسفر في الزمن الماضي. كان زيد مسافرا في الزمن الماضي. إذا اتصاف كان ماذا فادت؟ فادت اتصاف اسمها بخبرها. فزيد مسافر في أي زمن؟ في الزمن الماضي. في الزمن الماضي. إذا هذه الأصل في كان. الأصل في كان أنها تفيد اتصاف اسمها بخبرها في الزمن الماضي. قال وقد يكون هذا الاتصاف مستمرا، يعني غير منقطع. هذا الاتصاف قد يكون في الماضي ومستمر إلى الحاضر وإلى المستقبل أيضا، وهذا خاصة في ما يتعلق بالله سبحانه وتعالى. مثاله وكان ربك قديرا. وكان ربك قديرا. هناك ماذا فادت كان؟ فادت اتصاف اسمها الاسم رب، اتصف بالخبر بالقدرة. الرب هنا الله سبحانه وتعالى اتصف بالقدرة في الزمن الماضي، وهذا الاتصاف في الزمن الماضي ومستمر، مستمر إلى الحاضر وإلى المستقبل. الله سبحانه وتعالى متصف بالقدرة في الماضي وفي الحال وفي المستقبل. فإذا كان نلحظ، لكن الأصل في كان أنها تفيد اتصاف اسمها في الزمن، اتصاف اسمها بخبرها في الزمن الماضي. هذا الأصل فيها، وقد يكون هذا الاتصاف مستمرا. ننتقل إلى الفعل الثاني ظل. الفعل الثاني ظل قال وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت النهار، يعني وقت الظل. الظل متى يكون؟ الظل يكون في النهار، يكون في النهار. فلذلك إذا قلت هنا في المثال ظل محمد يعمل، يعني أن الاسم ظل وهو محمد متصف بالعمل في وقت النهار، فمحمد يعمل في وقت النهار. وتلحظون هنا في المثال الأول زيد اسمها مرفوع ومسافر الخبر كان منصوب. وكذلك هنا ظل محمد يعمل، محمد اسم ظل ومرفوع على طرف الضمه، يعمل الجملة في محل نصب خبر ظل. الجملة في محل نصب خبر ظل. ننتقل الفعل الثالث بات. قال وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت الليل، لأن المبيت متى يكون المبيت؟ المبيت يكون ليلا. مثال ذلك بات الضيف سعيدا. بات الضيف، ولا يعني بات بمعنى نام الضيف سعيدا، لا، المبيت يعني هو الجلوس أو وقت الليل، سواء كان الشخص نائما في هذا الوقت أو قائما. فلذلك تقول إذا قلت بات الضيف سعيدا، يعني اتصف الضيف بالسعادة في وقت الليل، في وقت الليل. ننتقل إلى الفعل الرابع أضحى. قال أضحى وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت الضحى. والضحى معروف، وقت الضحى بعد الصباح ثم يأتي بعده الضحى. نحو أضحينا مسرورين. أضحينا مسرورين. فأضحى فعل واسمها لا
اسمها ناء في محل رفع اسم أضحى، مسرورين خبر أضحى منصوب على تصبه الياء، يعني اتصاف اسمها بخبرها في وقت الضحى، أضحينا مسرورين، يعني نحن مسرورين في أي وقت؟ في وقت الضحى. أصبح فعل الخامس أصبح أيضا، وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت الصباح، وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت الصباح. مثال: أصبح الطالب نشيطا، فهنا أصبح أفادت اتصاف الطالب بالنشاط في وقت الصبح، في وقت الصبح. الطالب اسم أصبح، ونشيطا خبر أصبح. الفعل السادس أمسى، قال وتفيد اتصاف اسمها بخبرها في وقت المساء أيضا، وقت المساء معروف، نحو أمسيت نشيطا أو أمسيت نشيطا. فهنا أمسى فعل، والتاء اسم أمسى في محل رفع، ونشيطا خبر أمسى. التاء اسم أمسى في محل رفع، ونشيطا خبر أمسى في منصوب، ونشيطا خبر أمسى منصوب على نصب الفتحة. وهنا أفادت اتصاف الاسم بالخبر في وقت المساء. السابع صار، وتفيد تحويل الاسم من صفة إلى أخرى. صار تفيد التحويل كما نعرف، وتفيد تحويل الاسم، اسمها يعني، إلى صفة أخرى. هذه الصفة هي الخبر، يعني تفيد تحويل الاسم إلى الخبر، تحويل اسمها إلى خبرها، إلى صفة خبرها. مثال ذلك تقول: صار الدقيق خبزا، صار الدقيق خبزا، فهنا الدقيق وهو اسم صار تحول إلى ماذا؟ إلى أن صار خبزا، فالاسم تحول إلى الخبر، الاسم تحول إلى صفة الخبر، فصار الدقيق خبزا. وتقول: صار العنب زبيبا، وصار الطالب مجتهدا، إلى آخره. ننتقل للفعل الثامن ليس. ليس هنا وتفيد النفي، طبعا كان أخواتها كما قلنا أفعال، كان أخواتها أفعال، هذا أمر مهم ننتبه له. ليس قال وتفيد النفي، مثال ذلك: لستم مهملين، لستم مهملين. فهنا ليس، وهذه التاء اسم ليس، والميم علامة الجمع، والمهملين خبر ليس منصوب على تصبه الياء. ونقول أيضا: ليس الطالب مهملا، ليس الطالب مهملا، وليس المؤمن غشاشا. وإذا ليس وتفيد النفي. التاسع زال، طبعا زال نحو ما زال الجو معتدلا، ما زال الجو، فالجو هنا اسم زال، ومعتدلا خبر زال. طبعا الأفعال التي ستأتي الآن لها معنى واحد، لذلك نؤجل معناها إلى بعد أن نذكرها. إذا عندنا زال. ثم العاشر برح، نحو ما برح الولد يبكي، فالولد اسم برح، ويبكي الجملة في محل نصب خبر برح. والحادي عشر فاتئ، نحو ما فتئ الطالب يذاكر، فتئ ما فتئ الطالب يذاكر، الطالب اسم فتئ، ويذاكر خبر الجملة في محل نصب خبر فتئ. وما نافية، طبعا في كل هذه الأمثلة ما حرف نافية لا محل له من الإعراب. وزال فعل ماضي مبني على الفتح، وبرح فعل ماضي مبني على الفتح، وفتئ فعل ماضي مبني على الفتح. أيضا كذلك ليس فعل ماضي مبني على الفتح، يكون فعل ماضي ناسخ مبني على الفتح. الثاني عشر انفك، انفك نحو من فك التلاميذ يذاكرون، تلاميذ اسم انفك، يذاكرون الجملة في محل نصب خبر انفك. طبعا الآن عندنا كم فعل؟ التاسع والعاشر والحادي عشر والثاني عشر. هذه الأفعال لها معنى واحد، هذه الأفعال تأتي بمعنى واحد، وهو ماذا؟ هذه الأفعال الأربعة تفيد الاستمرار، تفيد الاستمرار في، يعني استمرار يكون الاسم متصفا بخبر، وهذا الاتصاف مستمر. يعني ما زال الجو معتدلا، يعني الجو معتدلا، اتصف الجو بالاعتدال، وهذا الاتصاف مستمر. كذلك ما برح الولد يبكي، يعني اتصف
الولد بالبكاء، وهذا الاتصاف مستمر. كذلك الطالب متصف بالمذاكرة، وهذا الاتصاف مستمر. إذا هذه الأربعة تفيد الاستمرار. لكنها في الأصل، وهي في الأصل تفيد النفي. يعني أصل الفعل زال وحده أو برح أو فتح أو فك، هي في الأصل تفيد النفي. هذا هو الأصل فيها. زال عن الشيء، يعني نفي هنا. وبرح يعني تركه وكذا. وفتح فتر عن الشيء وأتخلى عنه. وانفك عنه. فكلها في الأصل تفيد النفي. كيف نقول تفيد الاستمرار مع أنها تفيد النفي في الأصل؟ نقول وهي في الأصل تفيد النفي، ولهذا يشترط أن تسبق بنفي أو شبهه. شبه النفي، وهو النهي والدعاء. ولهذا يشترط أن تسبق بنفي أو شبه. وإذا سبقت بالنفي، هي للنفي ثم تسبق بالنفي، تقول وإذا سبقت بالنفي فإنها تدل على الاستمرار على حال معينة. لماذا؟ قال لأن نفي النفي إثبات. فهذا نفي، زال نفي، وبرح نفي، وفتح وانفك كل نفي، وما نفي. فإذا ما دخلت فنفت النفي، ونفي النفي إثبات. من هنا جاء هذا الاستمرار. فهذه الأفعال تفيد الاستمرار. هل هي في الأصل تفيد الاستمرار؟ لا، هي في الأصل تفيد النفي، لكن لا تعمل عمل كان، لا ترفع الاسم وتنصب الاسم إلا بشرط أن تسبق بنفي أو شبه نفي. فإذا سبقت بنفي أو شبه نفي فإنها في هذه الحالة تفيد الاستمرار والثبات والدوام على حال معينة. ومن أين جاء لها هذا الثبات والاستمرار؟ جاءها من النفي الذي دخل عليها، فهي نفي ثم دخل عليها نفي، فنفي النفي إثبات. وهذه قاعدة مهمة في اللغة وفي النحو، نفي النفي إثبات. مثال ذلك، مثال آخر: ما محمد هنا الآن، ما محمد في نفي هنا. ما محمد، لو قلت مثلا ما محمد رسول، هنا فيه نفي الرسالة عن محمد، وهذا الكلام طبعا ما يصح. لكن لذلك ماذا قال ما محمد إلا رسول، فعندي في الأول نفي ثم جاءت إلا فنقضت النفي هنا، فأصبح إثباتا، فأصبح النفي إثباتا. فهنا في ما محمد إلا رسول، هنا انتقض النفي وأصبح إثباتا بإلا. أما هنا في ما زال وبرح فالنفي تحول إلى إثبات بسبب دخول نفي آخر. ننتقل للفعل الأخير وهو ما دام. الفعل الأخير دام، وتدخل عليه ما وتفيد البقاء والاستمرار. دام تفيد البقاء والاستمرار. تقول ما دمت مجتهدا، أصحابك ما دمت صالحا، فهو تفيد مدة البقاء والاستمرار على حال. تفيد يعني أصحابك، مصاحبتي لك لن تكون إلا إذا كنت متصفا بالصلاح ومستمر على هذا الوصف، ومستمر على هذا. إذن هي تفيد البقاء والاستمرار. نحو لا أصحبك ما دمت مهملا. تبين المثال: لا أصحبك ما دمت مهملا. فهنا دمت هي الفعل وسبقت بما. ما هذه كما سنأخذ مصدرية، وأخذنا أنها حرف موصول مصدري، فأول هي وبعدها بمصدر، كما أخذنا في الموصولات الحرفية. ما دام مهملا. وسنتكلم عن ما دام أكثر في تقسيم آخر. إذن هذه معاني 13 فعلا، هذه معانيها، وعرفنا عملها أنها تدخل على المبتدأ والخبر، فترفع الأول ويسمى اسمها، وتنصب الثاني ويسمى خبرها، وهي أفعال إذا أردنا نعرف. نقول مثلا كان فعل ماضي ناسخ مبني على الفتح، فعل ماضي ناسخ مبني على الفتح. ليس فعل ماضي ناسخ مبني على الفتح. أفعال قد تكون ماضية وقد تكون أفعال غير ماضية مضارعة، وكما سنحدث إن شاء الله بعد قليل.
ننتقل إلى نقطة أخرى، وهي يقول أقسام هذه الأفعال من حيث شروط عملها. أقسام هذه الأفعال من حيث شروط عملها، يعني هذه الأفعال تنقسم ثلاثة أقسام. هذه الأفعال 13 فعلا من حيث شروط العمل تنقسم ثلاثة أقسام. القسم الأول هناك أفعال وهي الغالب، هناك أفعال تعمل من دون قيد ولا شرط، يعني ترفع الاسم وتنصب الخبر من دون قيد ولا شرط. هذا القسم الأول، وهي كان وأضحى وأصبح وأمسى بات وظل وليس. هذا القسم الأول. القسم الثاني هناك أفعال لا تعمل هذا العمل إلا إذا سبقت بنفي أو شبه النفي، بنفي أو شبه النفي، وهي ما زال وما فتئ وما فك وما برح. القسم الثالث والأخير فعل واحد لا يعمل هذا العمل إلا إذا سبق بما المصدرية الظرفية، إلا إذا سبق بما المصدرية الظرفية. نأخذها الآن بالتفصيل. نقول هنا هذه الأفعال تدخل على المبتدا والخبر، فترفع المبتدا ويسمى اسمها، وتنصب الخبر ويسمى خبرها كما عرفنا. وهي 13 فعلا، وهي من حيث شروط أعمالها العمل المذكور سابقا 3 أقسام. الأول القسم الأول ما يعمل هذا العمل بلا شرط ولا قيد، وهي 8 أفعال كما قلت، هي الغالب التي تعمل بلا قيد ولا شرط. 8 أفعال هي كان وظل وبات وأضحى وأصبح وأمسى وصار وليس. هذه تعمل بدون أن تسبق بشيء، دون أن تسبق بشيء. مثال ذلك وكان ربك بصيرا، وكان ربك بصيرا، فهنا كان عاملت من دون قيد فلم تسبق بنفي ولم تسبق بأي شيء آخر. ورب اسم كان وبصيرا خبر كان، ونحو ليس محمد حاضرا، فمحمد اسم ليس وحاضرا خبر ليس منصوب على أن تصبر الفتحة. تلحظون أنها عملت دون أن تسبق بشيء. هذا هو القسم الأول. القسم الثاني قال ما يعمل هذا العمل إيش؟ أنها ترفع الأول وتنصب الثاني بشرط أن تسبق بنفي أو نهي أو دعاء. يقال عندكم بعض العلماء بنفي أو شبهه، بنفي أو شبهه، والمقصود بشبه النفي هو النهي والدعاء، لأن النهي فيه نفي، النهي فيه نفي. وكذلك الدعاء، المقصود بالدعاء إذا قلت مثلا ربنا لا تؤاخذنا، لا تؤاخذنا، هنا دعاء في الأصل، طبعا هذا ليس شاهد، لكن نوضح معنى الدعاء الذي يشبه النفي. يقول ربنا لا تؤاخذنا، هنا نهي لا ويحمل، وهو دعاء، هنا دعاء ويحمل معنى النفي، ويحمل معنى النفي. وهي 4 أفعال. هذا القسم 4 أفعال التي لا تعمل إلا إذا سبقت بنفي أو شبه النفي: برح وفتئ وانفك وزال. قال وزال التي مضارعها يزال. انتبهوا لهذه النقطة، وزال التي مضارعها يزال، لأن زال قد يكون مضارعها يزيل، وقد يكون مضارعها يزول. فزال التي مضارعها يزيل هذه بمعنى ماذا، يعني ميز، من التمييز. زال يزيل زيلا، زال يزيل زيلا بمعنى ميز، هذه تنصب مفعولا واحدا وليست من أخوات كان. فعل كان ينصب مفعولا واحدا. عندنا زال يزول، هذا أيضا فعل كان، زال يزول فعل كان، لكنه لازم لا ينصب مفعول به، ومعناه الانتقال. زال يزول بمعنى انتقل، نحو إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزول، بمعنى أن تنتقل عن مكانها، فإذا زال التي هي من أخوات كان التي مضارعها يزال، زال يزال، ننتبه لهذا، زال يزال هي التي من أخوات كان. إذا هذه الأربعة لا تعمل إلا إذا سبقت بنفي أو نهي أو دعاء.
أمثلة لعملها بعد النفي. نقول هنا ما برح العدل أساس الأمن. سنأخذ إن شاء الله بتفصيل أكثر هذه المواضع في الحلقة القادمة. إلى ذلك الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.